هذا سؤال مهم عظيم يجب على كل مسلم أن ينتبه له. قد أوضحه الرب جل وعلا في كتابه العظيم، أوضح الجواب في كتابه العظيم سبحانه وتعالى، وهو الإيمان بعلو الله واستوائه على عرشه. قد دل كتاب الله العظيم في 7 مواضع على أنه سبحانه فوق العرش، قد استوى عليه استواء يليق بجلاله وعظمته، لا يشابه خلقه في شيء من ذلك سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا في سورة الأعراف: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على عرشه يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم وسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين، في 7 مواضع من القرآن، ومنها قوله جل وعلا في سورة طه: الرحمن على العرش استوى. فالذي عليه أهل السنة والجماعة الإيمان بذلك، وأنه سبحانه فوق العرش في العلو، قد استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعظمته، كما قال تعالى: فالحكم لله العلي الكبير. قال سبحانه: ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قال سبحانه: تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. قال سبحانه: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، إلى آيات كثيرات تدل على علوه سبحانه وأنه فوق العرش فوق جميع الخلق. وهذا قول أهل السنة والجماعة، وهو الذي جاءت به الأنبياء عليهم الصلاة والسلام جميعا، وهو الذي دل عليه القرآن العظيم، ودلت عليه سنة الرسول صلى الله عليه وسلم المتواترة، وأجمع عليه المسلمون الصحابة ومن بعدهم. ومن زعم أن الله في كل مكان فقد كفر، لأنه مكذب لله ولرسوله ومكذب لجماعة المسلمين. فالواجب على كل من يعتقد هذا الاعتقاد أن يتوب إلى الله، وأن يقلع من ذنبه العظيم، وأن يؤمن بأن الله سبحانه في العلو فوق العرش فوق جميع الخلق جل وعلا.